السلام عليكم. في هذه الحصة ان شاء الله غنحاول نخدم معكم واحد التمارين تطبيقيه حول حساب المشتقة اف بريم. صنتو لي نكتب لكم التمارين التطبيقيه. قال لك احسب اف بريم. غنخدم معكم واحد 3 تمارين تطبيقيه. هاد التمرين التطبيقي الاول قال لك احسب اف بريم في الحالات التاليه. الحالة الأولى عطيك اف دو اكس كتساوي 3 اكس زائد 1، والحالة الثانية اف دو اكس كتساوي 3 اكس كاري زائد 4 جذر اكس. هذه الحالة الأولى. والحالة الثالثة اف دو اكس كتساوي اكس ناقص 1 عطاك في المقام، فالبسط عطيك 3 اكس. دابا انا اش قلت لكم قبل ما كنبداو الاشتقاق خاصنا نديرو؟ خاصنا ندرسو قابلية الاشتقاق على المجال. بحال دابا شنو نقولو له؟ الحالة الأولى لدينا اف دالة حدودية، إذن فهي قابلة للاشتقاق على ا. صافي. ولا تقدر تقول لدينا اف دالة قابلة للاشتقاق على ا بين قوسين لأنها دالة حدودية. بالفرنسي on a f une fonction polynôme alors il est dérivable sur r. ولا بطريقة أخرى on a f une fonction dérivable sur r بين قوسين car il est polynôme. متفقين؟ بحال إما ديروا لدينا f دالة قابلة للاشتقاق على r بين قوسين لأنها دالة حدودية. متفقين؟ بحال غنديرو إذن مثلا نديرو إذن اف بريم دو اكس كتساوي 3 اكس زائد 1 بريم. هادي عندي دالة زائد دالة، اش كتعطينا؟ هي 3 اكس بريم زائد 1 بريم. شقاتها 3 اكس هي 3، شقاتها 1 هي 0، إذن اش تساوي؟ 3. دابا غندوز للحالة الثانية. صافي هاك جاوبت عليها. غندوز للحالة الثانية. صح السبورة. الحالة الثانية شنو غنقول؟ الحالة الثانية اش غدير؟ عندي 3 اكس كار وعندي جذر اكس. هادي خلينا لكم بالله هادي دالة حدودية. لا، عندي مكونة من اكس كاري وجذر اكس. الوغ شنو خصني نقول؟ قبل ما نحسب الاشتقاق خاصني تندرس قابلية الاشتقاق على المجال. الوغ شنو نقول؟ بعداكي واحد الدقيقة. شنو هي مجموعة التعريف تاعي؟ مجموعة التعريف تاع هادي عافاكم ماشي ار، هي اكس أكبر من أو تساوي 0. ما بداخل الجذر خصو يكون موجب. مجموعة التعريف هي صفر مغلق بلس لانفيني. متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا سمحولي عافاكم انا غنحاول نوريكم. صنتولي دابا هما نهار الامتحان الوطني غيقولك احسب اف بريم لكل اكس كينتمي لواحد المجال. بحال دابا هادي راه نورمالمون اكس راه ما كتنتميش لهاد المجال. ما غايقولش في هاد السؤال بحال هاد السؤال اللي غيعطيك بحال هادي غيقولك احسب اف بريم لكل اكس كينتمي للمجال صفر مفتوح بلس لافين. انا غنشرح لك علاش طاك صفر مفتوح. انا غنشرح لك علاش. ركزوا معايا في هاد الحاله. انا غنشرح لك علاش. في هاد الحاله انت مثلا خدمتي بصفر مغلق بلس لافين. اش تقول؟ لدينا اكس يؤول 3 اكس كاري دالة حدودية، إذن فهي قابلة للاشتقاق
انا غنشرح لكم بشويه لكم على ار، وبالخصوص على صفر بلس لافين. هو يعني هي ار بلس، هي صفر بلس لافين. برافو عليكم. دابا نديرو هاد الدالة اللي تالي، و إكس يؤول 4 جذر إكس. دالة كي دايرة، هادي دالة قابلة للاشتقاق على المجال صفر بلس لافين، ولا نديرو ار بلس. متفقين معايا فهادي؟ متفقين. إذا اف دالة قابلة للاشتقاق هذه الاشتقاق على ار بلس. مثلا انت درتي هادي، متفقين، ومنه ويجي بغيتي تشتق، درتي اف بريم دو اكس تساوي 3 اكس كاري بلس 4 جذر اكس بريم. حيوي عليكم، اش كتساوي 3 اكس كاري بريم زائد 4 جذر اكس بريم. عندي دالة زائد دالة، متفقين. هادي شحال في نظركم؟ غنحاول عافاكم نمسح هادي باش نكمل لكم هنا بشويه عليكم. هادي هي شحال؟ 3 بحال اللي قلتي القاعده اللي قلنا في الحصه السابقه، ك اف الكل بريم هي ك فوا اف بريم. هاد 3 غتخرج هنا تولي 3 اكس او كاري بريم زائد 4 جذر اكس بريم حتى 4 خرج. متفقين. اش غادي تساوي؟ هي 3 شنو الاشتقاق تاع اكس او كاري؟ قلت لكم عقلوا على اكس اس ان، هي ان اكس اس ان ناقص 1. هذه هي 2 3 في 2 اكس اس 2 ناقص 1. هذه اس ان، اس 2 ناقص 1 هي اس 1، يعني ما نكتبهاش. زائد 4 الاشتقاق تاع جذر اكس شحال؟ هو 1 على 2 جذر اكس. متفقين. دابا هادي اف بريم 3 في اكس 6 اكس زائد 4 غتقسم على 2 غتبقى 2 في 1 على جذر اكس. متفقين. هنا اش غتبقى تعطي؟ المهم كتبوها لنا، غادي تعطينا اف بريم دو اكس 6 اكس زائد 2 على جذر اكس. مثلا انا غنوريكم دابا الخطا اللي وقعتو فيه نتوما. خطا دابا دخلنا عليكم بالله عافاكم. مني حسبتو اف بريم، شوف اف بريم اش عطاتكم في المقام؟ عطاتنا في المقام جذر اكس. وش هي مجموعة التالية تاع اف بريم في هاد الحالة؟ ملي حسبنا اف بريم شنو هي مجموعة التالية؟ اشنا هي مجموعة التعريف تاع اف بريم في هاد الحالة؟ شرحوا لي شنو هي مجموعة التعريف تاع اف بريم في هاد الحالة. هي المقام اكس خص يكون اكبر قطعا من زيرو. اذا اكس يكون كينتمي لمجال صفر محلول بلس لانفيني. متفقين. الوغ في هاد الحالة ما ان اف بريم مجموعة التعريف تاعها هي زيرو بلس لانفيني زيرو مفتوح. اف علاش خاصها تكون قابلة للاشتقاق؟ خاصها تكون قابلة للاشتقاق على المجال صفر مفتوح بلس لانفيني. علاش؟ لحقاش اف دالة غير قابلة للاشتقاق على المجال صفر مغلق. يعني سمحوا لي، دالة غير قابلة للاشتقاق على يمين صفر. سمحوا لي نعاود عليكم. دابا نورمالمون اف بريم مجموعة التالية تاعها هي هادي. متفقين. نتا دابا فاش خص تدرس قابلية الاشتقاق؟ ماشي في ار بلس، خاص تدرسها في هاد المجال.
علاش؟ لحقاش اف بريم مجموعة التعريف تاعها هي هاد المجال. متفقين؟ الوغ تاش كتستنتج شنو هو الفرق بين هاد المجال و ار بلس؟ ار بلس راه هو فيه صفر مغلق بلس لانفيني، وهذا راه فيه صفر محلول. فهمتوني؟ الوغ نتوما اش خاصكم ديرو؟ واش خاصكم ديرو ار بلس ولا ديرو هاد المجال هذا؟ جاوبوني. خاصكم ديرو ار بلس. علاش؟ لحقاش اف ملي كنحسبو اف بريم، ملي كنحسبو اف بريم انطلاقا من اف كنلقاو بلي واحد الجدول مربع كاين في المقام، كنلقاوه. الوغ اف راه دعما قابلة للاشتقاق على اليمين تاع الصفر، دعما قابلة للاشتقاق على اليمين تاع الصفر اللي تغلقو. خاصك تحلو. فهمتوني ولا لا؟ خاصك تعقلو ديما لما تشوف في جدول مربع اكس تبغي تدرس قابلية الاشتقاق ومادام يكونوا عاطينك مجال شق جدول اكس في الوسخ هي جوج على جدول اكس. متفقين؟ اكس كيف تكون في المقام اكبر قطعا. الو في هاد الحالة خاصك تدرس الاشتقاق على المجال المفتوح صفر كيسافيني، ماشي على المجال المغلق صفر كيسافيني. علاش؟ لحقاش ملي حسبتي اف بي عطاتك جدول اكس في المقام. متفقين؟ الو اف قابل للاشتقاق على الصفر المفتوح بيسافيني. دابا نورمالمون اف خاص تكون قابل للاشتقاق على المجال، خاصها تكون قابل للاشتقاق على داك المجال اللي تا كتحسب فيه اف بريم. هما دابا النهار الوطني اش غايقول لك؟ غايقول لك كالكولي اف بريم لكل اكس ينتمي للمجال صفر مفتوح بسلافين. اش غتقول؟ غتقول لدينا اف قابل للاشتقاق على المجال صفر مفتوح بسلافين بحال هكا. هما اصلا النهار الوطني غيكون عاطيك هاد المجال. دابا في الحال في التمرين هذا ما عطاكش هاد المجال هذا. الوغ اش غدير؟ دابا في التمرين هذا ما عطاكش هاد المجال. الوغ اش غدير؟ غتحاول ما امكن تشتق هادي في الوسخ وتقول عندي جدول اكس في المقام، اذا المجال اللي خصني نخدم فيه هو الزر محلول. متفقين؟ الوغ هادشي كامل اللي درت خطا. انا نقول لكم هو الخطا اللي عندكم. الخطا اللي عندكم خاصكم ديروا لدينا اكس يساوي 3 اكس كار ديال الحدوديه، اذا فهي قابله للاشتقاق على ار، وبالخصوص على اما نديرو ار اطوال بلس يعني ار محرومه من الصفر بلس، ولا نديرو المجال زيرو بلس لافين بحيث زيرو خصو يكون محلول. هاي متفقين؟ علاش حليت دابا المجال؟ لحقاش اف غير قابل للاشتقاق على يمين الصفر. اجي نتيستيو دابا. فهمتوني دابا فهادي؟ دابا تعالو نتيستيو واش اف قابل للاشتقاق على المجال. دابا اف قابل للاشتقاق على هذا المجال. شنو كنقصد به؟ معناه ان قابل للاشتقاق في كل نقطة كاينة في هذا المجال هذا. متفقين؟ وعندك محلول من طرف الصفر. الوغ اش تنجي انها دائما غتكون قابلة للاشتقاق على يمين الصفر. متفقين؟ غتستنتج. بغيتي تيستيو ما خاص والو، تيستيو واش قابل للاشتقاق على اليمين تاع الصفر ولا لا. فهمتوني كيفاش ديرو تحسبو اف بي؟ عافاكم عقلوا لي هاد الطريقة هادي. عافاكم دابا غنتيستي ليكم واش اف قابل للاشتقاق على اليمين تاع الصفر اللي حنا نورمالمون خاصنا نغلقو المجال وخاصنا نحلو. دابا تا صانتو دابا نتوما معرفتو واش غتحلو المجال ولا غتغلقوه. متفقين؟ انا كي دابا شرحت لكم قلت لكم غنحلوه، شرحت لكم. بغيتوني نشرح لكم بطريقه اخرى نشرح لكم بطريقه اخرى غنتاكدوا واش اف قابل للاشتقاق على اليمين تاع الصفر ولا لا. الا كانت قابله للاشتقاق على اليمين تاع الصفر هذيك الساعه عيب وعار ليا انا، خطا تاعي انا، خاصو يتسد. الا زعما كانت قابله للاشتقاق على اليمين تاع الصفر خاصو يتحل، خاصو يبقى بحال هكا محلول. متفقين؟
تيستيو، نفتح السبورة باش تيستيو، غنتيستيو من خاسر والو، تيستيو، هاي تيستيو، غنديرو غندرسو قابلية الانشقاق تاع هاد علاش على اليمين تاع الصفر، الو نكتبو دراسة قابلية اشتقاق اف على يمين الصفر. هاد اف هاد حنا اش خصنا نديرو له ليميت لما اكس يؤول زيرو موان، خاصنا نديرو حساب ليميت لما اكس يؤول زيرو موان اف تاع اكس ناقص اف تاع زيرو سير اكس ناقص زيرو لما اكس يؤول زيرو موان. غنرجع سطر، غندير لدينا اف تاع زيرو اش كتساوي 3 في زيرو او كاري زائد 4 في جذر صفر غتساوي صفر. إذا ليميت إكس يؤول زيرو بلس إف تاع إكس ناقص إف تاع زيرو على إكس ناقص زيرو كتساوي ليميت إكس يؤول زيرو بلس إف تاع إكس منين إف تاع إكس نعوضها 3 إكس كاري زائد 4 جذر إكس ناقص صفر على إكس ناقص صفر. عوضت هادي إف تاع صفر عوضتها بصفر. دابا غنحيد هادي ونحيد هادي، هنا غتبقى لي هادي. دابا غنعوض 3 في زيرو زيرو زائد 4 في جذر زيرو هي زيرو، غتبقى لي زيرو ولا زيرو، زيرو ولا زيرو شحال؟ شكل غير محدد. دابا بغيت نحدد بغيت نحيد هاد الشكل غير محدد شنو غندير؟ دابا كل واحد كيش غيقول غندير فهمتوا لي. دابا كي اللي غيقول غنعمل الفوق بواحد اكس ولا نفرق هاد هادي نديرها 3 اكس كار على اكس زائد 4 جذر اكس على اكس بحال فرقتي بحال عملتي. اجي نديرو التعميل نشوفو التعميل. ها غتولي ليميت اكس يؤول زيرو بلس تاع شوف التعميل غتعمل باكس. ها اكس عامل هنا كاينه 3 غتبقى 3 اكس بلس 4 جذر اكس مقسوم على اكس. غتقسم على اكس لحقاش هادي ما مضروباش اكس. هاهي 4 جذر اكس مقسوم على اكس سمحولي على اكس. اكس غتختلف مع اكس غتبقى ليميت ياك بحيث اكس تؤول زيرو بلس تاع 3 اكس زائد 4 جذر اكس على اكس. عقلوا عليا على هاد الناتج عافاكم، عقلوا عليها. ولا دابا نشوفو دابا الطريقه تاع التفراق، يعني فرقنا هادي اش غتعطينا هادي ليميت بحيث اكس تؤول زيرو بلس تاع 3 اكس كاري على اكس زائد 4 جذر اكس على اكس اش كتساوي ليميت اكس تؤول زيرو بلس 3 اكس زائد 4 جذر اكس على اكس. هادي خرجتنا قبيل ياك. نمسح هاد السبورة بعدا كي نمسح هادي ونمسح هادي باش نحاول نكمل ليكم هنا اش كتساوي هادي. هادي عندي دابا غتبقى لي مشكل هنا واحد اللي فقر جوج هي هادي جذر اكس على اكس. شنو غندير ليميت اكس يؤول زيرو بلس تاع 3 اكس غتبقى زائد. دابا هادي شنو غندير؟ كاين عندك شي طريقات. كاين اللي غيقول غنضرب فوق في جذر اكس ونقسم تحت على جذر اكس اش غتولي 4 جذر اكس على اكس جذر اكس ضربت في جذر اكس وقسمت على جذر اكس غتولي ليميت. سمحولي نمسح هادي. غتولي ليميت اكس تؤول زيرو بلس تاع 3 اكس زائد 4 اكس على اكس جذر اكس اش غتولي ليميت بحيث اكس تؤول زيرو بلس 3 اكس زائد 4 على جذر اكس. متفقين؟ دابا ها الطريقة الأولى ضربنا في جذر اكس وقسمنا على جذر اكس. الطريقة الثانية عقلوا الطريقة عقلوا النتيجة اللي حصلنا عليها. ها النتيجة اللي حصلنا عليها. نشوفو طريقة واحدة أخرى.
طريقة واحدة أخرى غنقول لك إكس واش موجبة بجوار صفر بلس ولا لا؟ نعم موجبة. ألو في هاد الحالة غندخل الجذر الأوكار. كيفاش غنقول على يمين الصفر لدينا إكس أكبر من الصفر، إذا جذر مربع إكس كاري غيعطيني إكس، لحقاش نورمالمون جذر مربع إكس كاري غيساوي القيمة المطلقة تاع إكس، بما أن إكس كبر من أو تساوي صفر القيمة المطلقة تاع إكس غتبقى هي إكس. ألوغ هادي غنحاول نرومبلاصي بإكس بجذر مربع إكس كاري، يعني اش تولي ليميت بحيث إكس تساوي زيرو بلس تاع 3 إكس زائد 4 جذر إكس على جذر إكس أو كاري. اش غتولي ليميت 3 إكس لما إكس يساوي زيرو بلس تاع 4 جذر إكس غتشطب مع جذر إكس، هاد جذر إكس أو كاري هي جذر إكس في جذر إكس، جذر إكس ملي تشطب مع جذر إكس غتبقى 4 على جذر إكس. دابا سيدي نعوض 3 بزيرو زيرو زائد 4 علاش إكس باش نعوضو بزيرو، عندي على اليمين تاع الصفر إكس كي ندير موجب و أون بليس كو سا جذر كيف كيكون موجب، إذا غتكون زيرو بليس اللي هي بليس لانفين. ألوغ ليميت إذا باش كنستنتجو أن الليميت اف دو إكس ناقص اف دو زيرو على إكس ناقص زيرو كتساوي بليس لانفين لما إكس يؤول زيرو بليس. ألوغ اش كتستنتج من خلال هادشي؟ أن اف غير قابلة للاشتقاق على يمين صفر. كي قلتلك اف غير قابلة للاشتقاق على يمين صفر. فهاد اتونسيون شافقين، ومنه فهاد الحالة كي قلت لكم مجال غنحلوه ما غنغلقوش، فهمتوني؟ متفقين. دابا غندوز دابا للدالة الثالثة. الثالثة تصنتو في الدالة الثالثة. كي داير عندي الثالثة دالة جذرية، نقول لدينا اف دالة جذرية إذا فهي قابلة للاشتقاق على كل مجال ضمن حيز التعريفة. On a f une fonction rationnelle, alors elle est dérivable dans chaque intervalle inclus dans ضمن حيز التعريفة. شنو هو حيز التعريف تاعنا؟ هو r محروم من واحد. علاش؟ لحقاش مجموعة التعريف تاع x ناقص واحد يخالف صفر، x يخالف واحد، هي r محرومة من واحد. متفقين؟ وغنديرو إذا نبداو نحسبو اف بري دو اكس كتساوي، سمحولي بغيت نسولكم دابا هاد الدالة هادي واش قابلة للاشتقاق على هاد المجال ولا لا؟ ناقص جوج. يلا جاوبوني، واش الدالة اف قابلة للاشتقاق على هاد المجال أو لا؟ شنو هي اف قابلة للاشتقاق على المجال المفتوح؟ أبي معناه أنها قابلة للاشتقاق في كل نقطة من المجال أبي. شنو هي اف قابلة للاشتقاق على هذا المجال؟ معناه أنها قابلة للاشتقاق علاش؟ على المجال ناقص واحد صفر واحد واحد على جوج 3 على جوج هي واحد ونص ناقص واحد على جوج واحد على 4 هي 0.25. نعاود نكتبهم ليكم عافاكم بلاتي، نعاود نكتبهم ليكم بلاتي. يعني قابل للاشتقاق علاش؟ على صفر واحد وناقص واحد وناقص جوج وناقص لا ناقص هادي محلول، لا عافاكم سمحولي، قابل للاشتقاق على كل مجال ضمن أبي. يعني ناقص ما كايناش، ناقص واحد على جوج هي 0.5 واحد على جوج
هذه ناقص 0.5. 3 على 2 اللي هي 1.5 ناقص 3 على 2 اللي هي ناقص 1.5 وسير إلى آخره. متفقين؟ سير إلى آخره. متفقين؟ دابا هاد الواحد عافاكم واش كاين في هاد المجال ولا لا؟ هو كاين. هاد الواحد كينتمي المجال ناقص 2 يعني حنا شفنا في البداية خاصها تكون قابلة للاشتقاق في كل نقطة من المجال ناقص 2. دابا حنا عندنا الدالة داعمة قابلة للاشتقاق 1. الوغ داعمة غتكون قابلة للاشتقاق على هاد المجال. فاهمين ولا لا؟ متفقين؟ نكملو. 3 إكس على إكس ناقص 1 بريم اش كتساوي هادي؟ هي 3 إكس بريم. شوف هادي طبق القاعدة ديالي. هاي المهم نمسح هاد الجوج هادو بعدا كيلحقاش ساليت منهم. هاي اف على جي 2 بريم هي اف بريم فوا جي ناقص اف فوا جي بريم على جي او كاري. فين اف؟ هي الفوقانية يعني 3 إكس بريم في الجي يعني في إكس ناقص 1 ناقص اف هي 3 إكس في جي بريم إكس ناقص 1 بريم لقاش اف هي 3 إكس والجي هي إكس ناقص 1 على إكس ناقص 1 أو كاري. اش كتساوي هادي؟ الاشتقاق تاع 3 إكس هي 3. علاش؟ لحقاش بوكالي قلت لكم في القاعدة إكس بريم هي عامل إكس ناقص 1 ناقص 3 إكس. شنو الاشتقاق تاع إكس ناقص 1؟ إكس ناقص 1 بريم بحال اللي قلت لكم قبيله عندك اف ناقص جي الكل بريم هي اف بريم ناقص جي بريم. ايوا حتى هادي يعني اكس بريم ناقص 1 بريم. اكس بريم هي 1 الاشتقاق تاع 1 وهي 0 يعني ناقص 0 هي 1. فاهمين؟ هادي شحال؟ 1. متفقين؟ هادي شحال؟ 1. فاش في 1 علاش؟ على إكس ناقص 1 أو كاري زاد القوس 3 إكس في 1 هي 3 إكس إذا نحيدو. متفقين؟ غنحاول نكمل نمسح هادي نكمل لكم هنا. غنحاول دابا نشرب 3 عطيني 3 إكس ناقص 3 ناقص 3 إكس شرب 3 على إكس ناقص 1 أو كاري اش كتساوي؟ 3 إكس غتشطب مع 3 إكس غتبقى ناقص 3 على إكس ناقص 1 2 أو كاري. فاهمين ولا لا؟ متفقين معايا دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غندوز لواحد التمرين تطبيقي واحد آخر. اش قالك في هاد التمرين؟ قالك لا فونكسيون اف كي ديفيني باغ كوم سويت ولا الدالة اف معرفة بما يلي عاطيك فيها طونجونت إكس. قالك اي الانترفال اي هو المجال شوفوه موان بي سير دو بي سير دو. السؤال قالك بين ان يعني مونطري كو اف قابلة يعني قابلة للاشتقاق يعني ديريفابل على اي سور اي واحسب وحدد مشتقاتها يعني سا ديريفي et déterminer sa dérivée. هاي سا ديريفي كيفاش كتكتب هاك سا ديريفي كيفاش كتكتب بشويه ليكم. دابا هاد طونجونت كاين اللي غيقول لدينا إكس يؤول إلى طونجونت إكس ولا سميتها اف دو إكس غيخليها غيدير اف دو إكس دالة قابلة للاشتقاق ياك على ار محرومة من بي سور دو بلس
كابي. متفقين فهاد متفقين. دابا دخلنا لكم بالله اي ديالنا هاد المجال ولا لا؟ شني محروم من هاد المجال هذا في سكابي؟ غنرسم دايره مثلثه باش نشرح لكم باش تفسر لكم. بلاتي سمحوا لي نرسم دائره مثلثيه بحال بلاتي تسناو نعاود نرسمها. هاي هنا كاينه موان بي سور دو وهنا بي سور دو. بلاتي بي سور دو. هاي شنو هي بي سور دو بلس كابي؟ يعني بي سور دو زائد نصف دوره دو كابي هي دوره ونصف دوره هي كابي. بلاتي غنطلقو من بي سور دو غنقطعو نصف الدوره الاولى. هاي فين غنوليو؟ موان بي سور دو. غنقطعو نصف الدوره الثانيه فين غنوليو؟ بي سور دو. غنقطعو نصف الدوره الثالثه فين غنوليو؟ 3 بي سور دو. الرابعه 4 بي سور دو. متفقين؟ شوف بي سور دو زائد كابي يعني بي سور دو زائد دورة وحدة زائد بي. هذه لا عندكم نص دورة وحدة هي دو بي زائد نصف دورة هي بي. بي سور دو زائد بي هي نصف دورة. بي سور دو زائد نصف دورة أخرى نصف دورة زائد نصف دورة هي صدق دورة هي جوج بي. بي سور دو بلس 3 بي يعني دورة ونص. بي سور دو زائد بي شحال؟ 3 بي سور دو. واحد المقامات جوج بي سور دو 5 بي سور دو 3 في 6 زائد 1 7 بي سور دو. حسبو ها بي سور دو هاش بي سور دو 3 بي سور دو 3 بي سور دو هي بي سور دو. شوف حسب معايا بي سور دو. شوف ها بلاتي بشويه عليكم انا غنشرح لكم دابا بشويه. بي سور دو زائد بي. شوف سمحوا لي هاد الخطا راك شرحتها بالمقلوب. تصنتوا انا نشرح لكم ركزوا معايا ركزوا معايا تصنتوا وسمحوا لي عافاكم راه شرحتها بخطا درت واحد الخطا انني شرحت لكم. اش درت؟ بي سور دو جوج بي سور دو 3 بي سور دو. نورمالمون اش خصني ندير؟ بي سور دو زائد بي. ها بي سور دو ياك زيد لا بي. هاي فين غتولي؟ في موان بي سور دو. فاهمين ولا لا؟ فاهمين. ها بي سور دو زدنا لا بي ولينا في موان بي سور دو. اذا موان بي سور دو راه هي 3 بي سور دو. راه هي 3 بي سور دو. متفقين؟ دابا هاد بي سور دو غنزيد لها 2 بي يعني غنزيد لها دورة يعني غنزيد لها نص الدورة الأولى ونص الدورة الثانية. هاهي نص الدورة الأولى هاي نص الدورة الثانية هي 5 بي على 6. الوغ هادي هي 5 بي على 6. بي سور دو زائد 3 بي. ها بي سور دو ها بي ها جوج بي ها 3 بي 7 بي سور دو. انا جينا هنا لاك ديال الطونجون فينا هو هاد المحور تاع الطونجون. دابا عافاكم هادي 5 بي على 6 نحاول نكتبها لكم هنا. دابا عافاكم لاك ديال الطونجون واش غيتقاطع لي مع هاد النقاط ولا لا؟ لحقاش هاد النقاط هما هاد الزوايا هادو راك بقيتي غادي 3 بي على 3 بي 4 بي 5 بي بقيتي غادي. دابا عافاكم من نبقاو غادي نرجعو لنفس الزوايا هادي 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 هادي. متفقين؟ شوف المحور تاع الطونجون واش غيتقاطع لي مع هادشي مع هاد جوج النقاط؟ ما غيتقاطعش. الوغ حتى درنا محرومه بي سور دو بلس كابي. متفقين؟ دابا نحاول نمسح الصبور باش نحاول نكمل لكم. اذا
هذا المجال سمحوا لي واش داخل في هذا المجال ولا لا؟ الا بغينا نعرفو داخل ولا لا غنشوفو بلاتي غنشوفو ار. شنو هي ار؟ ار محرومه من بيس سير دو. ار هي مجموعه الاعداد. ار بهذا المفهوم ها الدائره المثلثيه. متفقين؟ ار معنى تاع ار محرومه من بيس سير دو بلس كابي. الدائره المثلثيه شنو المفهوم تاعها؟ المفهوم تاعها يعني ان شنو هي ار؟ ار يعني جميع الاعداد، يعني جميع هاد الاعداد اللي كاينين، جميع هاد الاعداد حيد منهم بيس سير دو بلس كابي. يعني حيد منهم بيس سير دو و موان بيس سير دو، يعني حيد منهم لاكس لي زوردوني. حيدو يعني حيد منهم الزوايا هاد الجوج هاد. متفقين؟ شوف انا عندي موان بيس سير دو بيس سير دو، هاد الزوايا بيس سير دو، هاد الزاوية بعدا كي بيس سير دو، هادي موان بيس سير دو. متفقين؟ انا اش قلت لكم محرومة من بيس سير دو بلس كابي، معناتها هي ان جميع النقط اللي كاينين في الدائرة المثلثية حيد منهم النقط التالية بيس سير دو و موان بيس سير دو. مجال عندي مجال ار محرومة من بيس سير دو بلس كابي، معناتها انا كنشرح لكم بطريقة بسيطة باش تفهموني. المعنى تاعو في الدائرة المثلثية هو انه شنو هي ار؟ يعني ان ار هي جميع الاعداد الحقيقية، يعني جميع الاعداد اللي كاينين في الدائرة المثلثية. يعني بهذا المفهوم يعني 0 بيس سير 6 بيس سير 4 بيس سير 3 بيس سير 3 ها هي ياك، موان بيس سير 6 عاوتاني، وبقيتي غادي. فهمتوني؟ بقيتو غادي. يعني ار يعني جميع الزوايا، يعني ار هي جميع الزوايا. شنو هي محرومة من بيس سير دو بلس كابي؟ يعني حيد منها بيس سير دو و موان بيس سير دو. حيدو يعني زيرو. متفقين؟ اي واش عندنا المجال اي واش عندنا بيس سير دو موان بيس سير دو مزيين، يعني محايدين من المجال ولا؟ شوف مزيان، المجال عندك محلول يعني مزيين، يعني محايدين. متفقين؟ محايدين. الو بغيت نفهم دابا حاجه وحده، بما انهم محايدين واش اي غيكون ضمن ار ولا لا؟ اي غيكون ضمن ار محرومه من بيس سير دو بلس كابي ولا لا؟ شنو هي اي محروم؟ شنو هي هادي بهذا المفهوم هادي شرحت لكم. يعني ار يعني قلت لكم راه هي جميع الاعداد حيد منهم بيس سير دو و موان بيس سير دو. وشنو هي هاد اي؟ هاد اي معناه انه اي يساوي موان بيس سير دو بي سير دو. المعنى تاعو هو جميع الاعداد اللي كاينه الموجوده ما بين موان بيس سير دو و بيس سير دو حيد منهم موان بيس سير دو بيس سير دو. يعني كيف جميع الاعداد؟ يعني اعتبرنا هذا هو المنحى تاع الدائره المثلثيه، يعني هي جميع هاد الاعداد حيد منها موان بيس سير دو بيس سير دو. ولا اعتبرنا هاد الملحق غيكون هاد الاعداد حيد منهم موان بيس سير دو و بيس سير دو. هذه هي هاد المجال اي موان بيس سير دو بيس سير دو. يعني اعتبرت هاد المنحى هذا، يعني هاد المفهوم هاد المجال هذا كنشرحو لك في هاد المجال. هاد المجال كنشرحو لك في الدائره المثلثيه شنو هو اي هو موان بيس سير دو بيس سير دو. يعني اعتبرت هذا هو المنحى تاع الدائره المثلثيه، يعني غيكون هما هاد الاعداد كلهم حيد منهم موان بيس سير دو بيس سير دو. فهمتيني؟ الو هذا واش عندك كاين تامين ار محرومه من بيس سير دو بلس كابي ولا لا؟ شوف مثلا الى اعتبرنا هاد المجال اي اعتبرناه هو هاد القوسين، الى اعتبرناه هو بلاتي سمحوا لي نشرح لكم بما بالكحل. الى اعتبرناه هو هذا اللي ولتو لكم بالكحل. متفقين؟ واش هذا ماشي ضمن ار، ماشي ضمن الدائره المثلثيه كامله، ضمن ار.
ولا اعتبرناه هو هذا. إلا اعتبرناه هو هذا ماشي هو هذا، هو هذا، واش ما غيكونش ضمن ار؟ غيكون ضمن ار. فهمتوني؟ هادشي علاش غنقولو قابل الاشتقاق على هادي وبالخصوص على اي. هادشي علاش غنقولو قابل الاشتقاق على هاد المجال وبالخصوص على اي اللي هو هاد المجال اللي عاطيك. متفقين؟ كاين شي واحد اخر غيدير التعليل بطريقه اخرى، انا غنوريكم كيفاش غيدير التعليل. تصنتو غيقول نعلم ان f de x تساوي طونجونت x تساوي سينيس x على كوس x. متفقين؟ غيقول رجع سطر، غيدير لدينا x يؤول، دابا نخليكم بالله هادي دالة جذرية، ماشي هادي ماشي دالة جذرية. دالة جذرية هي تكون دالة حدودية الفوق على دالة حدودية التحت، هادي دالة جذرية. الوغ شنو نقول؟ لدينا x يؤول سينيس x دالة قابلة للاشتقاق على R وبالخصوص على هذا المجال، حقاش هذا المجال ضمن R. دابا ندوز كوس، نقول ولدينا x يؤول كوس x بلاتي دالة قابلة للاشتقاق على R وبالخصوص على I. شنو هو I؟ هو موان بي سير دو بي سير دو. علاش؟ لحقاش هادي راه هي كتساوي I، لحقاش هادي ضمن R. متفقين؟ عندك كوس في المقام، شنو هو الشرط تاعو؟ كتبت لكم في الحصة السابقة إلا بغيت تبين أن F على G دالة قابلة للاشتقاق خاص تكون المقام خاص يكون كيخالف الصفر. هادشي غنديرو، ولدينا لكل إكس ينتمي إلى إي كوس إكس كيخالف صفر. يعني خود إكس أي قيمة من هاد المجال موان بي سير دو بي سير دو غتلقى كوس إكس كيخالف صفر. متفقين؟ نجربو دايرة مثلثية، ها موان بي سير دو ياك هنا نحيدو هادا، ها بي سير دو، ها موان بي سير دو جاتنا هنا. بلاتي نعاودو نرسمو دايرة مثلثية مقادة، ها بي سير دو، ها موان بي سير دو. خود أي قيمة الكوس، خود إكس عطاه أي قيمة من هاد المجال موان بي سير دو بي سير دو، يعني عطاه أي قيمة من هاد القوس هذا ولا هذا، إما تعطيها زيرو كوس زيرو هو واحد، ولا تعطيها موان بي سير موان بي سير سيس كوس موان بي سير سيس ما غاديش تكون كتساوي زيرو، ولا عطيها بي على ستة ما غاتكونش كتساوي زيرو. يمكن كتكون كوس كتساوي زيرو في حالة وحدة، إلا كانت إكس كتساوي إما بي سير دو ولا موان بي سير دو، لحقاش كوس بي سير دو هي زيرو. هانتوما اللي مكيعرفش يحسبها بالكالكي يدير الدايرة مثلثية، ها كوس ياك هذا هو المحور ديال الكوس، ها بي سير دو ياك هي هادي بي سير دو، سقط على المحور تاع كوس اش غتجيك شنو هي القيمة؟ زيرو. الوغ كوس امتى كيكون كيساوي زيرو؟ ملي كتكون هاد إكس هي بي سير دو ولا موان بي سير دو، ولكن أنا عندي بي سير دو موان بي سير دو خارجين، يعني كوس إكس كيخالف زيرو ديما. متفقين؟ الوغ شنو نقول؟ نقول إذن هو كخارج، يعني كوم كوسيون دالتين قابلتين للاشتقاق على إي. نمسح هاد الصبورة باش نقول لكم هنا، نقولو فإن اف اللي هو طونجونت اكس اللي هو هذا دالة قابلة للاشتقاق
على إي صافي وتساليتي. تابقي غنديرو منه سامتو غنحاول نفتح السبور. كاينه الطريقه الاولى اف بريم دو اكس تساوي طونجونس اكس بريم تتساوي واحد زائد طونجونس او كاري اكس، قاعده وتتساوي واحد على كوس او كاري اكس، قاعده كي قلت لكم. الطريقه الاولى. كاينه طريقه اخرى اش غدير، غتشد هاد الطونجونت عوضها بالسينيس اكس على كوس اكس بريم وطبق على القاعده اف على جي. شنو هي اف على جي؟ هاي اف على جي بريم هي اف بريم في جي موان اف في جي بريم على جي او كاري. طبقوها غتجينا سينيس اكس بريم فوا كوس اكس موان اف هي سينيس اكس فوا كوس اكس بريم على كوس او كاري تاع اكس. ما قلت لكم والو، فقط اعتبروا اف هي سينيس و جي هي كوسينيس. متفقين؟ دابا غدير الدائره المثلثيه. نديرو الدائره المثلثيه. هنا كاينه كوس بلاتي، هنا كاينه كوس ياك، هنا موان كوس، هنا السين، هنا موان السين. شنو هو الشقه تاع السين؟ الشقه تاع السين قلت لكم ديما كنمشيو من هنا. الشقه تاع السين هو كوس، الشقه تاع كوس هو موان السين. الوغ شقه تاع السين هو كوس، الوغ السين اكس بريم نعوضها بكوس. غنحاول سمحوا لي نحاول نمسح هادي ونحاول نكمل لكم هنا ونحاول نمسح حتى هادي. يعني اف بريم دو اكس غتولي كوس اكس ناقص سينيس اكس فاش كوس اكس بريم. هاي هي ناقص سينيس اكس فاش ناقص حيد هادي سينيس اكس على كوس او كاري تاع اكس. كوس شحال؟ هاي هي كوس او كاري تاع اكس ناقص سينيس في ناقص سينيس هي زائد سينيس او كاري تاع اكس على كوس او كاري تاع اكس. كوس او كاري زائد سينيس او كاري هي واحد على طونجونت او كاري تاع اكس. صافي وتساليتي. فاهمين ولا لا؟ متفقين؟ بهاد الحصه غنكتفي معكم بهاد القدر هذا. في الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول ندوز لكم الاشتقاق تاع شي دوال باقي ما درتوش معكم ان شاء الله. بهاد الحصه غنكتفي معكم بهاد القدر هذا. في الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول نكمل معكم تتمه تاع درس تاع الاشتقاق ان شاء الله. يلا خليكم دابا في امان الله.